السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع حضراتكم مستر محمد فتحي. Today we are going to talk about lesson 62 for grade 2. lesson 62 title بتاع lesson decomposing money. الobjectives الأهداف بتاعته أول حاجة إن احنا نعمل participate in calendar math activities. طبعا دي احنا كنا شفناها قبل كده في الليسون 61 بالتفصيل. هنعديها بقى النهاردة، هنعملها حاجة خفيفة يعني. تاني حاجة اللي هي combine 1 و 5 10 و 20 و 5 و 50 100 and 200 pound notes اللي هي الورقيات دي to create a given total اللي هو الحاجة اللي هو مديها لي دي. discuss different ways to combine bank notes to create a given total. هنعمل إن احنا نناقش الطريقة في الاستراتيجية اللي هي استراتيجية اللي هي الديسكاس اللي احنا بنتكلم فيها ان احنا يعني ازاي الطفل او الستودنت في المرحلة دي يعمل add or sum للبنك نوتس اللي عندي دي. طبعا عندي الكي فوكابيولاري الماني العادية بتاعتنا، ايجيبشن باوند الجنيه المصري، كيرنسي، decompose means to break the numbers apart، ان هو يقطع النمبر لقطع او بمعنى factorize، يعني ان هو نحلل النمبر ده. في عندي بقى بعد كده اللي هي الورد الجديدة اللي هي equal او الديفينيشن الجديد equal sets. الايكوال sets ده بنقول عليها equal sets على two sets are equal if and only if they have the same element. لازم يكون في الست الأولى دي، في الجروب الأولاني، في الجروب التاني لازم يكون في نفس الاليمنت اللي موجودة في الاتنين. الأوبجيكتيف نمبر 1 اللي هي participate in calendar math activities. طبعا دي احنا كنا قلنا قبل كده اللي هي في الكالندر ماث لازم نبدأ كل ليسون talking about the calendar، بنتكلم عن التقويم. وفي during calendar math time في الوقت ده اللي هي حوالي 20 minutes discuss student what day it's. في النهارده يوم ايه يا جماعة. learn the days of the week and the months of the year. نتعلم الدايز اوف ذا ويك او بنقرا او بنعمل ريفيجن على الدايز اوف ذا ويك والمانثس اوف ذا يير and count how many days the student have been in school. بنشوف كم يوم الستودنت في السكول وبنعمل عليه سيرش. طبعا احنا عندنا هنا months of the year January and so on. الإسلامك calendar days of the week number chart 10 فريم وال 5 فريم. طبعا احنا ودي الستكس اللي احنا بنجيبها نحطها في الوانس هنا. كل ما نعمل 10 وانسز بناخد ستيك ونحطها في التنز، بعد كده يبقى الوانسز بكود 0. طبعا احنا المانس بتاعنا الاسلامك مانسز رجب ومارش في المانسز اوف ذا يير. today Monday. الديت نكتب الديت بتاعنا 16/3/2020. طبعا ده first day اللي الستودنت جم فيه. طبعا نعمل ده second day نحط ستيك and كمان وفي كمان ستيك، يبقى كده 2 sticks عشان في عندي 2 days احنا جيناهم. طبعا today is Monday yesterday Sunday tomorrow Tuesday. نبدأ بقى نسأل الستودنت في today is و tomorrow حاجات من دي، وبنعمل participate اللي احنا كنا قلناها في lesson 61.
طبعا 5 فريم دي بنحط هنا بوينت، وكمان بوينت عشان النهارده ده السكند داي عندي. نخش بقى على الاوبجكتيفز الباقية اللي هي campaign 1 و 5 و 20 100 and so on nodes to create a given total. هنشوف بقى اللي هي الكومبين 1 و 5 و 10 و 20 و 500 to create a given total. نشوف بقى مثلا أنا عندي هنا 200 كمان 100 يبقى كده 200 plus 100 يبقى 300 300 plus 50 يبقى 350 plus 20 يبقى 370 plus 10 يبقى 380 plus 5 يبقى 385 plus 1 يبقى 386. هو يقصد بقى في الكومبين ده ان هو ان بنجيب ان هو في الليسون ده ان هو الماني عنده بيعمل لها اد بس بالماني 200 و 150 يعمل اد بس بالماني، بتكون في ايده، بتكون ملموسه كده او محسوسه، علشان هو المنهج الجديد بيعتمد على الاستراتيجيات دي، ان الطفل يكون واقعي، شايف الحاجة قدامه واقعي، دي بتثبت له في المعلومة أكثر يعني. ناخد choose the correct answer. 20 plus 10 plus 1 pound. 20 plus 10 30. 30 plus 1 تبقى 31. عندي 50 plus 5 it's equal to 55. after that في عندي 5 plus 1 1 1 plus 1 equal to 2 pound. 2 pound plus 7 plus 5 equal 7 pound. كده عندي 50 plus 20 plus 5 50 plus 20 equals 70 70 plus 5 75. complete. هنا عندي 1 pound وهنا 20 20 plus 5 طبعا احنا عارفين ان 0 plus 5 equal 5 يبقى 20 plus 5 25 25 plus 1 26. هنا عندي 1 2 3 3 pound plus 10 equals 13. هنا 5 plus 5 10 10 plus 1 equals 11. 30 plus 20 equals 50 50 plus 10 equals 60. ينفع برضو نعملها بميثود تاني أو way تاني. 20 plus 10 equals 30 30 plus 30 60. هنا عندي 1 2 3 1 2 3 5 يبقى 5 plus 3 equals 8. وعندي 10 plus 10 20 1 plus 1 equals 2 20 plus 2 equals 22. how much money اصلا بيجيب لي الستودنت اكزامبل زي ده كده، نقول له how much is it all. 50 plus 10 equals 60 plus 5 65 plus 1 66 pound. circle a group of banknotes that shows 10 pound. مين في دول؟ طبعا 10 pound. طبعا احنا لازم نجيب هنا الصم بتاعهم. هنا 1 2 3 4 plus 5 equals 9. طبعا 5 plus 5 equals 10. يبقى كده عندي دي already دي ال 10 والباقي طبعا دول 9 هنكنسلهم. circle a group of banknotes shows 20. طبعا نعمل sum لدول 10 plus 5 15 15 plus 5 20 25 دول 25. طب اشوف بقى كده 10 plus 5 15 1 2 3 4 5
يبقى كده كام؟ 5 بلس 5 10 بلس 10 20، يبقى دي هي طبعا ايه 20 باوند. cross out the groups that don't احنا عايزين ان هم مش ال 100. طب هنجيب الصم بتاع كل حد كده، يعني طبعا في كل بارت 50 هنا 20 20 يبقى equals 40 40 plus 10 equals 50 50 plus 50 equals 100. وبعد كده نشوف اللي هو السكند سكوير ده 20 هنا 1 2 3 يبقى equals 60 30 30 plus 20 50 50 plus 50 100. طبعا دول 100 50 plus 50 100. بعد كده برضو 20 20 وهنا 5 plus 5 10 يبقى كده كام 40 50 plus 50 equals 100. طبعا دول 90 وهنا 20 دول كلهم التوتال بتاعهم كله 90. طبعا برضو دول مش معانا في الجروب، دول برضو 95 مش معانا في الجروب. طيب الاوبجيكتيف اللي هو المطلوب من الستودنت ده ايه بقى؟ ان هو يعرف يعمل كومبين بالماني، يعمل بلس او بيعمل بلس او اد بالماني. طب دي حاجه برضه بيعرف ان ال 10 باوند ينفع ان احنا نعملها بال 5 بلس 5. ينفع برضه اعمل ال 5 باوند دي اللي هي البانك نوتس اللي هي الواحده اعملها 5 باوند، اللي هو نعمل لها ديكومبوز انت هعملها ديكومبوز بال 5 باوند كل واحده لوحديها. ينفع اقول له برضو ان ال 50 دي ينفع اخليها 20 بلس 20 و5 و5، ينفع برضو اخليها 5 تنس. هي دي الاستراتيجيه اللي في الليسون ده يعني. الماتش equal amount. طبعا عايز اجيب الصم بتاع كل اماونت الاول. طبعا احنا عارفين دي 20 10 و50 و20 100. طبعا نشوف دول بقى 20 بلس 10 بلس 5 كده دول 30 30 40 50 50 باوند. طبعا عشان نسهل علينا في الماتش بعد كده 50 وهنا 20 و20 يبقى هنا دي equals 100. طبعا عندي هنا 1 2 3 4 5 5 بلس 5 equals 10. هنا 5 و5 equals 10. طبعا في عندي كمان واحدة يبقى 10 plus 10 equals 20. بعد كده اعمل ماتش بقى اشوف الدنيا فيها ايه. عندي هنا 50 عندي بعد كده عندي هنا 10 سوري بس الكحة 10. وبعد كده في عندي ال 50 كده في عندي 20 كده في عندي ال 100. discuss different way to combine banknotes to create a given total. هنشوف بقى نعمل ازاي كومبين اللي احنا قاعدين نتكلم عليها دي من ساعتها. how are three way to show 10 pound. first way طبعا ينفع اعملها اللي هي 5 pound plus 5 pound. برضه ينفع اعملها 5 pound plus 1 و 5 pound اللي هي معمولها decomposing. بعد كده third way 5 plus 5. You wanted to buy a train, find 3 different ways you can pay. Draw banknotes to show 50 pound. طبعا انا عندي الفيرست واي والسكند واي والثيرد واي. نشوف بقى ال 3 ways دول. طب اول فيرست ان مثلا ينفع اعمل برضو ال 50 20 و20 و5 و5 ماشي مفيش مشكله. في برضو عندي 5 تنس دول برضو 50. فعندي بعد كده 20 وهنا في 10 و10 و10 3 تنس برضو 50. ينفع اعملهم بويز تانية عادي مفيش فيها مشكله صح. لان كده كده عندي دول 25 plus 25 50 برضو 5 tens 50 برضو 20 و 10 plus 10 plus 10 equals 50. You wanted to buy the phone or telephone and find 3 different ways you can pay draw banknotes. نشوف بقى ال 100 نعملها ازاي ب 3 ways. طيب اول first way ينفع نعملها اللي هي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tens و 50 plus 5 tens برضه 50 plus 50. طبعا عايزين نشوف برضه هنا ال 50 برضه نعملها بس ب 2 ways والفيو
الفيوز هو اللي نعمل عليه سيركل. first wave second wave. طبعا عندي هنا 20 و 25 plus 25 وفي هنا عندي 20 plus 10 equal 50. يبقى مين الفيوز اللي هي ايه 3 banknotes. color as the example. طبعا عندي هنا 76 عمل 20 و 20 و 20 كده 60 plus 10 70 plus 5 75 plus 1 equals 76. طب بعد كده اعمل كام 70 هنا 20 20 10 plus 10 20 يبقى كده كام 60 plus 10 70 برضه نعمل 66. اعمل 20 plus 20 equals 40 plus 10 و 50 plus 10 60 plus 5 65 plus 1 66. 32 20 plus 10 30 plus 1 plus 1 32. 46 20 plus 20 و 5 plus 1. complete by using less than or greater than or equal. طبعا انا عايز اشوف الاماونت دي الاول، اجيب الصم بتاعها first الاول، نجيب الصم او نعملها اللي هي كومبين الاول. اول حاجه طبعا دي عندي 5 يبقى 5 plus 2 باوند يبقى 7 باوند. بعد كده في عندي 100 و50 و50 يبقى equals 200. بعد كده في عندي 50 plus 50 105 و at least في عندي 150 plus 20 plus 10 180. نشوف بقى 10 ولا 7. 10 or 7 طبعا greatest 10. عندي 200 or 200 equals. طيب 100 plus 105 or 100 طبعا 105 will be the greatest. 200 or 180. sure 200 is greater than 180. بشكر حضراتكم، ان شاء الله نكمل بقيه الفيديوهات بتاع جريد 2 كلها، والليسونز دي كلها ان شاء الله تكون في اقرب وقت متاحه لحضراتكم. لو في اي سؤال مع حضراتكم على الرقم ده في اي وقت. شكرا.